السلام عليكم اخواتي واصدقائي الاهلاويه في كل مكان. انا النهارده مش محضر حلقه، انا طلع في دماغي هاجس وطلع في دماغي فكره وطلع في دماغي توقع، قلت اطلع اشاركه معاكم واسمع ارائكم في نفس الموضوع باذن الله. طبعا النهارده الساحه الرياضيه كلها انترستد ومهتمه بموضوع قضيه الاهلي وبيراميدز في تحديد بطل الدوري اللي موجوده حاليا في الكاس. انا ليا وجهة نظر مختلفة جدا. انا رأيي ان الموضوع هينتهي يوم 28 بإذن الله. يوم 28 الاهلي هيكسب فاركو وبيراميدز هيتعثر امام سيراميكا سواء بالتعادل او بالهزيمة، وبكده الاهلي يكون مش محتاج الثلاث نقط بتوع ماتش الزمالك. حتى لو اتخصم من الاهلي 6 نقط هيكون خلاص حسم الدوري. طبعا الاهلي ممكن يتابع في القضيه بعد كده عشان خاطر يثبت حقه، او علشان خاطر الغرامات الماليه الموقعه على النادي الاهلي نتيجه البث والرعايه والاعلانات، لان هو متحمل كل هذه التكاليف. ساعتها ايه اللي هيحصل لو الاهلي كسب الدوري؟ هيحصل حاجه واحده بس. ساعتها الزمالك وبيراميدز هيروحوا الكاس، هيستلموا القضيه بتاعتهم وياخدوا طبعا الورق بتاع القضيه، هيفضلوا يلفوه يبرموه برم كده. تمام. بعد كده يعملوا ايه؟ هيحطوه فين؟ لا لا يا قليل الادب، هحطوه في جيبهم عادي.